Chers amis، هاد الممر il est exceptionnel، extraordinaire، عجيب. ها هو. وفين غادي؟ فين غادي؟ فين غادي؟ هو غادي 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 غادي. Donc واحد la vue باش تعرفوا فين انا بالضبط. هذا سد واد الرمل. الطريق اللي normalement كندوزو منها عادي هي من جهة الجامع، راه هو الجامع en face كيبان، d'accord. انا نقرب شويه، ها هو. والطريق تقريبا كندوزو غير هنا مع الحاشيه، هنا مع الحاشيه، هنا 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 كنمشيو. وما عمري كنت كنظن ان من الواجهة الاخرى اللي انا متواجد فيها حاليا ان كان الطريق في وسط، لان من الجهة الاخرى ما كيبانش، كتبان الغابة dense. هاد الطريق هادي والله ما كتظهر، وهي مع العلم انها باينة، ولكن من الجهة الاخرى ما كتبانش. Donc في الحقيقة انا والصديق ديالي راه زاد القدام، قلنا نطلو نشوفو شنو كاين. دزنا في البدو كتبان لك كاين الحجار، كاين هذا، ما كتعطيكش تزعم تدخل، كتقول غندخل غنلقاها dense. ملي كتجي لهنايا سبحان الله العظيم كتجي كتلقى الدنيا واسعة، الطريق ومضلله. هاد اللور تقريبا ما بديت كنصور من هذا، يلاه بديت دابا. راه هو الصديق ديالي، راه هو سبقني. Donc كدوز كتشوف الواجهة الاخرى ديال الحقينه السد، الماء موجود تبارك الله. وهذاك الهيكل الصخري راه هو داك المرتفع هذا في هاد الجهة لتحت هنا كاين attends، لا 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 pardon، هذا كيشبه الواحد اللي كاين في جهة طنجة مند، فين كاين مكتوب الله الوطن الملك، كيشبه له من حيث الشكل وصافي، الاخر مع الريكتر. Donc هاد المنطقة هادي فيها واحد كيمكن لك تدخل من الامام فين كاين مثلا هذيك الدار rose وهذا، تجي من تما كاين واحد الطريق وكتمشي حتى الاخر ديال السد، وكاين تما واحد القنطرة غير مكتملة البناء، كدوز كتبان لك واحد الطريق تبعها غتخرج هنايا، غتخرج في هاد الطريق هادي، ومن بعد غتكمل. انا نقرب لكم شوية هنا باش تبان، d'accord. راه دايرة على السد حتى ترجع فين خليتي السيارة، ولا الا خرجتي للطريق الكبيرة كيمكن تشد الطاكسي ولا البيس وترجع لطنجه. OK، اتشهلاو.